السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع زيكزون. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا الجيم سبسكرايب وتبارطاجيو مع صحابكم. هادشي كيعاوننا باش نبارطاجيو دوطخ فيديو ان شاء الله في هاد لاشين. دونك في هاد الفيديو اش غنديرو غنكملو على الماتريس دانسيدونس وغنديرو لو كا ديال الغراف نون اورينتي. دونك بور لي غراف نون اورينتي لو كا ديالو سي سامبل، دونك سي با كوم لوطخ غراف. دونك هنايا كما قلنا ديجا بالنسبه للغراف اورينتي تيكون عندك واحد لونسومبل دي سومي، اوكي توجور. دونك مي بور لانستون غيكون عندنا دي زاريت، دونك اونتر هادوك لي سومي دي زاريت. دونك هادوك لي زاريت سي لي ليان. دونك لو نومبر دي سومي هنايا تنقولو سي داك لو اكس، دونك سي الكاردينال ديالو. عندنا 1 2 3، donc cardinal ديال x c'est 3 وهذا هو le n. وبالنسبه لذاك p، بالنسبه ل p c'est le nombre ديال p c'est le nombre ديال les arêtes. عندنا 1 2 3، اوكي هو le nombre des arêtes. يعني شحال من عندك من هذوك لي ليا، هذوك الروابط اللي باين هذوك لي سومي. دونك فوالا اون فوا يكون عندك هاد لي زوج انفورماسيون اش كدير، راه غتصايب واحد الماتريس ام اللي غتكون هكا فيها هنايا نومبر د ليني، شحال من ليني فيها عندها ان. وبالنسبه لي كولون عندها بي كولون. يعني هنايا غتلقى لي سومي وهنايا غتلقى لي زاريت، اوكي. سو بالنسبه للغراف نو اورينتي دي يكون كوم سا. هادوك لي زيليمون ديال الماتريس كيفاش غنبقاو نحددوهم دوك لي فالور. دونك تنقولوا بالنسبه لام اي جي، دونك اي سي بور ليني، اوكي. دونك هنايا سي اي وهنايا سي جي الكولوم، جي سي الكولوم. دونك بالنسبه للسطر تنقولوا ام اي جي غنحطو فيه 1 سي لو سومي اكس اي est une extrémité de l'arête EG. يعني غيكون عندك واحد لاريت، donc on va revenir vers le rouge. غتكون عندك تختار واحد لاريت باغ اكزومبل سي، عندنا لاريت او 1 هنايا فاش تتكون. دونك اش غنديرو غنمشيو لام اي جي. ام اي جي دونك دابا بور اي ايكال 0 ولا 1، دونك باردون باسكو ما تنستعملوش 0. دونك تنخدمو حنايا on commence par 1، اوكي. دونك هنايا غنديرو اي ايكال 1 c'est-à-dire on va prendre le sommet 1. دونك هذيك لو سومي 1 غنشوفو مع يو 1 هذايا واش كاين عندهم واحد العلاقه، يعني واش مترابطين. دونك تلقاو باللي هاد في 1 راه اكستريميتي ديال يو 1، يعني كاينه في داك اللين. دونك il fait partie de le lien. Donc qu'est-ce qu'on va mettre? On va mettre 1. Donc تحطو 1 si le sommet xi. Donc le sommet xi هنايا c'est quoi? C'est dès que v1 est une extrémité de l'arête EG. بالنسبة ل EG c'est quoi pour l'instant? C'est E1, ok. Donc puisque هاد V1 راها extrémité de E1 on va mettre 1. غنمشيو عاوتاني ل E2 فين هو E2؟ هذا هو E2. دونك تنشوفو بلي راه il fait partie ديال، دونك كاين واحد لو ليان ولا واحد العلاقة بينه وبين ديك V1 تنديرو 1. وبالنسبة للآخرين كنشوفو بلي راه شحال من واحد كاين عندنا بور في 1 كاين 1 2. دونك الوغ الاخرين غنلقاو دي زيرو، اوكي. غنحطو دي زيرو باسكو قلنا زيرو سين. دونك تمشي عاوتاني الفي اخرى. دونك باغ اكزومبل في 5 هادي هاد سومي في 5. دونك سا سي 2 سا سي 3 سا سي 4 وهادي سي 5. دونك اش غتلقى؟ دونك الا مشيتي ل او 1 البارتي الكولون ديال او 1 غتلقى بلي راه في 5 و او 1 ما كاينش واحد العلاقه بيناتهم، هاد السطر وهاد السومي. دونك ما كاينش علاقه بيناتهم تتحط زيرو، يعني هذيك في 1 ماشي اكستريميتي ديال او 1. دونك غتمشي ل او 2 بالنسبه ل او 2 غتلقى بلي راه كاين، راه سي اون اكستريميتي ديال او 2 كتحط فيه 1 وغدير لا ميم شوز بالنسبه للاخر. الا عندك هو اكستريميتي ديال داك اللين كتحط 1 سينو كتحط 0. دونك باغ اكزومبل اونكور او 3 فين هو؟ هذا هو او 3.
و3 ما كيدوزش على هاد الفيتر ال5 ولا ما تيمشيش ليها دونك الوغ غتحط 0 دونك فوالا سي صا بالنسبه لي غراف نون اورينتي سي بريسك لا ميم شوز بحال لي غراف نون اورينتي اللي هما فيهم دي فليش غير في لي غراف اورينتي خصك تعرف واش هو خارج ولا داخل يعني ديك موان 1 و 1 وهنايا بغيتي بحال تقدر تمشي وترجع دونك دونك تقدر تمشي هكا وترجع هكا الوغ كتحط غير الان ما كتشوفش واش تيخرج ولا تيدخل على ديك السوم دونك فوالا بالنسبه لهاد البارتي دابا نشوفوا لامبليمونطاسيون ديال هادشي الوغ بالنسبه للامبليمونطاسيون راه بالنسبه للفيشي لونطري راه تكون فيه هاد الماتريس نيت هاد الماتريس اللي غنحطو كما درنا ديجا في البارتي ديال لي غراف نون اورينتي دونك في لي غراف اورينتي باردون في لي غراف اورينتي كنا شفنا ديجا باللي راه تنقراو من الفيشي غنديرو لا ميم شوز نقراو من الفيشي وهاد الشيء هاد الماتريس راه تكون عندنا نيت في الفيشي صافي دونك فوالا دونك سي سا الكود دونك تكون عندنا لو نومبر دي سومي اللي كاينين و غيكون عندنا اونكور هذاك لو نومبر ديال لي زاريت اوكي دونك بور لي زاريت قلنا سي بي دونك سي سي 6 دونك غنجي هنايا غنبدل بي دونك كما كنا درنا هنايا في البارتي غراف اورينتي راه غنباسيو ان اي بي دونك غتكون عندنا كريي ماتريس ادجاسونس حتى هي دونك غنمشيو نشوفو لو كود دونك توجور راه الميم دوك سترينغ دونك هنايا هاد الكومونتير ديال الدوكومونطاسيون راه عندك هنايا اوردر دي غراف وهنايا نومبر د ليزون اللي هما لي زاريت بالنسبه لي غراف نون اورينتي دونك قلنا ديجا هادو كنستعملوهم باش نبداو من 1 ونكومونس على الانديس 1 دونك افيك الانديس 1 ما كنستعملوش الانديس 0 دونك و ça c'est pour lire à partir du fichier هاد الفيشي اللي عندنا ici هذايا فيه هاد الماتريس دونك غنقراو هاد الماتريس باسكو غنمشيو سي كولون سي ليني غنقراو هاد لي فالور وغنحبسو ما غنشوفوش هادشي اللي باقي ابري دونك دونك لا ليكتور سي سا à partir du fichier هي هاد البارتي اللي درنا هادشي كامل سي pour la lecture à partir du fichier اوكي وهادي سي pour les exceptions bien sûr دونك هنايا سي سا البارتي اللي امبورطونط بالنسبه لهاديك كرياسيون دو ماتريس دادجيسونس ولا الرومبليساج ديالها ماتريس دانسيدونس دونك هنايا توجور تيكون عندنا ماتريس يعني خاصنا بوكل ديال بوغ لي ليني و بوكل بوغ لي كولون دونك وهنايا كنطلبوا من لوتيليزاتور داكشي اللي بغينا دونك قلنا سي لو سومي ديك السومي اللي بغيتي اللي هي اي donc tu vas dire si elle fait partie donc voilà c'est pas comme ça parce que je sais pas bien de le laisser comme ça donc هكا غتقول si le sommet avec le sommet ديالك اللي هي i est une extrémité de l'arête E1 tape P1 sinon 0 donc il est qu'une extrémité ديال هذاك l'arête اللي عندك تتحط 1 ماشي extrémité تتحط 0 يعني تحترم ديك الفورمولا اللي ديجا الفورمول اللي شفنا دونك فوالا دونك سي سا سي لا ميم شوز بحال لي غراف اورينتي غير هنايا ما عندناش ديك البارتي ديال موانزه دونك توجور تحط 1 ما كاينش عندك ديك موانزه سوا غتحط 0 سوا غتحط 1 دونك بالنسبه للفيشي دونك اون فا فير انكور دونك ران لهاد الشيء باش نشوفوا الريزولطا ديالو Donc voilà, il va lire à partir du fichier. Alors, bon, ici, كنت درت واحد l'erreur, c'est que نسيت ما بدلتش ديك ان اللي كاينه هنايا ب SC. Donc SC هي ديال السكانر اللي كيقرا à partir du fichier. Donc celui-là اللي درنا هنايا، اوكي. دونك خصنا نبدلو ما نستعملوش داك السكانر الاخر ديال الكلافي à partir du clavier. Donc هذه هي شونجمون اللي خاصنا نديرو باش يخدم لنا البروغرام باسكو جي ديجا اكسبليكي دونك
je tape sur Run, donc il va faire la même chose que l'autre programme qu'on a vu déjà. Alors il va lire cette partie, donc il va demander pour sommer 1 واش كاينه في ديك la règle E1. ok, donc il كاينه غنطابيو 1 ما كاينش غنطابيو 0. غيمشي عاوتاني E1 غيمشي يقول لك واش كاينه في E2، يقول لك واش كاينه في O3، واش كاينه في E4 et ainsi de suite. دونك غيقرا داكشي من الفيشي وهو غيافيشي لنا ديريكتوم. دونك هكذا سي ميو، ما نبقاوش نطبيو علامه. دونك سي سا. Donc pour la prochaine vidéo, Inch'Allah, je vous les autres représentations de graphes, où toujours c'est conseillé d'utiliser les fichiers comme ça. Tu fais l'input ديالك تدير run وتتيستي تشوف بلا ما تبقى تطبي على main، حيت الا بقيتي تطبي على main ما غتساليش كاع. دونك باغ اكزومبل عندك هنا 5 لين و 6 كولون، واش تطبي خصك تطبي هاد لي فالور كاملين. دونك احسن انه نيت تبقى تطبيهم تكتبهم هكا في واحد فيشي دغيا، وابخي سا ما تبقاش عاوتاني تبقى تفيريفي واش دونك تبقى تشوف في الجراف وتبقى تطبي واش طبي 0 ولا طبي 1. دونك ديريكتومون عندك واحد الماتريس، دونك غتقراها من الفيشي وتانا. وابخي هاد لي دونك هاد لي ريبريزونطاسيون اللي تنديرو دابا، هاد لي ماتريس هما اللي غنستعملو باش نديرو دي اكسترا باغ اكزومبل، باش نخدمو بالباركور، نديرو هذيك باركور باغ بروفوندور ولا باغ لارجور، نديرو هذيك لي زالغوريثم الاخرين ديال سميتو ديال لي مينيموم سبانين تري وبزاف لي زالغوريثم. Donc voilà, c'est ça pour cette vidéo en général. Donc on se voit dans la vidéo prochaine, Inch'Allah.